السلام عليكم خاوتنا احبابنا، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رانا في 20 جوانفي 2021، والفيديو الثاني على التوالي العام الجديد 2021. ودائما كما عودناكم السوق الشرابي للطيور. حوليك امامكم السوق، الحالة راهي مزيرة شوية، نصور لكم مقدار هكذا. خاوتنا ما تنسوش الاشتراك في القناة وتعليقاتكم دائما توصلونا. نتلاقاو بعد قليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل دار ودو يا اخو؟ شريتهم يا اخو. وكلهم حشيتهم؟ حشيتهم؟ شريتهم 230. 230 وكلهم؟ ايه 60. ميتين وثلاثين. خذ شحال داروا يا؟ كوبل هادو ماشي نبيع فيهم. كيف كوبل ماما ماشي للبيع. ما خسرك يا اخو. والله راك جديد ساو بزاف 50 بزاف يا اخو. يساعدوا نتايا. شريتهم 230 وجديد. ما شاء الله شابين. وليدي فضلك. شحال داروا هذوك؟ عفوا 500 كوبلا. شنو هذاك اللي من هذا شنو؟ شنو القناة؟ دينار نورمال؟ اوردينار في زوج؟ لا واحد مش والله وين هذا شنو؟ انت على بالك صعب كلش انت. يطلع قدامك امروزي مش مازال هذا يا اخو حاجه مليحه ما يحبش شحال عنده؟ هذه الخطره والله غلطاناش نميدي وليت الولاد واحد نشوف الله يبارك منهم. ديت واحد ياسين كاع نقولت فيه هذه ما عطيت له واحد. انا تكفرت فيه. انت جيت تكونت صح شي ساحه. والله شحال دار هذا؟ حنا طرعناه انا ندير له 25 صح. شحال عنده؟ ثلاثة؟ عنده ثلاثه سنين ما شاء الله. مام شونفون. داير له 25. ما ساوموكش انت يا اخو؟ انت وين جبتو يا اخي؟ أطلق. شحال داروا يا اخو؟ الشاري هذا مال خونا ولا؟ لي مال قال لي مال. شو هذا حبيبي؟ اورنج وجده قلب تعرف قلب سونوني هذه في مالها خويا؟ في مال هذو كاع لي مال كاينه في مالها وحده. شك داروا لورنج هذا حبيبي؟ هذاك المال راك ساوم هاد الشاري. ساوم ما كاينش اللي ساوم ولا ما هضروش على ما تهضرش انت. تهضر انت خاطر شي ربعة خويا هذاك جينا ربعة تبدي تكوبليها. انا راني مكوبليهم الاخرين بالبيض ما بقيتش نجيبو ما ينبيع في الزواوش كاع. انا شاقي اورنج. شوف الصفر والورنج هذيك زيد دوماج شو داير؟ واش من الصفر؟ هذا هو الصفر. هذا اللي داير ثلاثة وهذه هذا زوج ونص. هذا هو جديد كاع. هذا هو يصفر ثلاثة جدو وزوج ونص. نحية في كاجة لما يصفر شو كاع ما نبيع. ربعة ديال 3 ونص. ما قيسكش راك باش ما نشدكش باكي. هذا هذا 208. 208 بيع. شحال عنده مال؟ عنده عمود. كوبلي
علاش هو ملبى فرد حيطه في الصغانه خرجت. وهذا لك شحال؟ ها؟ اللي كذا متر. متر مال سلام عليكم. دمو. زين ما شفتك. يا اخي صور. اه سيدي صورة سيدي. شحال عنده هذا عام؟ عنده 14 13. فما خونا سيبونا شنو هذا كاليبسو يا اخو؟ شحال دار؟ 4 ونص. شحال البيع ديالو؟ زال بعيد. شحال عنده كبير؟ والله ما يملك عليه. هو باين بيت ربع شهور باين. واحد 7 هكذا. 7 شهور. هكذا. خفيف ريال. شحال البيع ديالو؟ 6. قدير له؟ كذا. 600. ثاني 4 ونص. كطول 4. وطلو فيك يا اخو. كاليبسو. ندير لك اليوتيوب ياك معليش. كيفاش مال هادو يا اخو؟ شحال دارو؟ 200 واحد. شحال عندهم؟ 6 شهور عندك. وعند السيد قال لك انا عندي شهر ماني شهر يقول لا. مادام قال لك شهر ماهوش يكذب وجاي يكذب يقول لك 6 اخو. لا انا عندي. ايه نحكي لك مادام قال لك شهر هذيك. بزاف. باينه معمره بها غابتها مي باينه يصيد ولد ماي. زالوا منها اخونا. كل واحد يسوق. هذا واش مولف ولا لا؟ ما بارك الله فيك يا اخو. خليتوني واحد. هذا. شحال تريقلينا فيهم دوم؟ 50 الواحد. تريقلينا فيهم دوم شوف. هذاك الصباح بديت نبدلو قطعت السقليه الزاكه تاعها. الزعكه ديالو حتى معنا نصور بالخط. هذا اللي كان هذا كوبلا كوبلا 250 مال فيه زوج. الحبة 250. شنو مال فيه ما؟ ها؟ مال فيه زوج ولا مالو فيه ما؟ مال في زوج. هذه كوبلا بيريش 250. كوبلا بيريش 250. قلت لي كوبلا بيريش 250. وهادو 250 الواحد مال فيه. شحال عندهم هادو؟ عندهم تاع العام. تاع العام. قالت 250 الواحد تاع العام. الواحد. وهذو 250. وهذا شحال نينو؟ نينو دائما تسموني 10 عليه. صحيت وليدي. أعطيني 93 وتحس حليمة يا خمر. 50 يا كان جميل أعطيني. بس نخيرو تاك. كل ما نخير شحال دار هذا؟ حق دايرلو؟ بالك 250 350. شحال عنده عام؟ بالك موراك. عام وشوية. ما شاء الله. يزفر لو كان يزفر شو بيحسب؟ ايه ما في الغاشي ماهوش. يزفر. بارك الله فيك يا اخو. عنده عامين قلت ليه. شحال دار؟ شحال داير له انت السومه؟ 600. شنو هذا موزايك؟ كبير ربي يبارك.
فرونتال موزايك نورمال هذا اخو شنو موزايك؟ كبير ربي يبارك العطاي ديالك واش قصدك انت؟ موزايك هذا ايه موزايك تا كبير ربي يبارك موزايك تبقى في البحر هذا ماشي لي قاعد في البحر هذا في الحر ايه دايرو 600 الاخر ايه عنده عامين ان شاء الله هو غني ما شاء الله ايوا باين كوبلي ولا جام شتو جديد بارك الله فيك ديرو في اليوتيوب ياك معليش صحيت حبيبي بالك يا ولدي هاك نصور اصبر جبتك شويه رجلك شويه رجلك دابا هذا ما شحال دار؟ شحال داير له؟ شحال داير له؟ ندير له 200 200 شحال عنده؟ قدامه 6 شهور ما نعطيهاش هاك صور اصبر اصبر يا وليدي يلا صوروا يا دير له نخليه يصور هذا ما شحال دار؟ أو 200 وهذا كيمالا شحال؟ هذه 250 200 البيع ديالها 250 وهذا البيع ديالو شحال؟ 250 والله يصعق ديالو نحاها يا عبد يعطيك او يربي علاش طيحها وحده؟ شغل ما عجباتوش باش منها؟ والله شاف روحه في المرايا شاف راه المرايه ما عجباتوش صلحها يصح ربي هكذا خير اخو ان شاء الله يطلع وحده شابه ان شاء الله بصح واجد واجد كوبله هذه دوكا بزعكه بلا زعكه ما يدير والو يا لا ما بالكش دوكا ساموني بصح بلا زعكه ما يكوكليش لا لا ما يشدش روحو دوكا كان يغني على بالي يغني بصح ما يشدش روحو شحال دار هذا شحال دار سمونيش شحال عنده ده عامين يا اخو 3 سنين هذه في مال ولا مر؟ في مال هذا مش من العام الله اعلم كانت من 18 شاط هذيك هنا نعم هذيك ما سمونيش ما انت شحال ديالها؟ واش ديالها سومه؟ هذا ماشي بارك الله 400 هذا ميلي يا اخو ميلي يا اخي مالا شحال دار؟ كيف مع بالك؟ ما كان هذه جاستي ياك؟ لا ماشي جاست اوردينار نورمال جاست ماشي 700 درهم انا قلت هكذاك اشتباني يا اخو بارك الله فيكم الله ينورك يا من عند شريك كافي بري وين هو يدور ساهم يا اخو نقول كافي بري ومن بعد شحال عنده 3 سنين هذا يا اخو؟ ثلاثة قال في عمره عمو 3 سنين عنده بزاف من المرض عمو لا غير كيما مو تاع شميسه لا لازم ندير له هذيك تاع القمله هذيك يا اخو باش هذه القمله اللي ضربت نورمال مقمله هما ما يقولوا لك قمله شكيت هذه الموت تاع الشمس اللي ما يخرج بزاف ايه ما يخرجش اصلا من الدار ما فيتامين يخرج دي ما كاينش حاجات مدار فيتامين قالوا لي دير لها هذه الشمس ياكل سيرتو الزهر فيها كالسيوم هذيك هذه كالسيوم قالوا لي دير لها كاع كي قال لك فيتامين دي خير يا اخو شوف لك فيتامين دي كاين تاع القرعه بصح ما كاينش كيما الشمس كاين هذاك تاع اللي انت تشريها يا اخو تزيد خسر دراهمكم ما يعطيوك قل انا قلت يا اخو اللي يشري ويشري له ويداويه هذه اللي سوما وليك ساوي يا اخو قدامك وشنو الشولار كارونتي لك هذا واش تاخذ من عندي هذا ما كان انا كارونتي لك الشغل اللي تاعو راك تشوف
فين يكونش الراس تاعو مازال هو كبير ما شاء الله. ديالك؟ ديالك؟ شحال عنده؟ عامين. كاجا؟ كاجا؟ لا كيف تبيع فيه؟ بارك الله فيك عمي. مولاي هم شوكي قاعد. هذا ليه؟ مازال ما طاش. مالا دي؟ في مالا. هاك دايرة؟ هاك دايرة؟ مازال. تسومتك شحال؟ ما على باليش ما على بالي. شحال عندها هذه؟ لا عام ونص. عام ونص؟ كوبلي ولا؟ مازال. واش داير لها شومة في مالك؟ قلنا موا بيدي. مازال. والو. عطيتها وراك الدور. اخو 12 عندها. كيما 12. ما شاء الله تستاهل. بارك الله فيك يا 250 الواحد. 250 260 وديت 300. راك تجيبها بالواد. كرهتها. يا ولك تجيب بالبلد عندي علين جنب بيت عندي الباي عندي الموزايك عنده بزاف اشتريت بها بلاد نظري. شوف كيفاش يجي 88 جبل فوق ان شاء الله. ما شاء الله بارك الله فيك ما شاء الله الديبه. شحال دار هذا يا اخو؟ 1200. شحال عنده؟ العام سلام. البيع 1200. أو يضرب ولا ما زاوي؟ شو مسكتها هذا يا اخو؟ شو مسكتها؟ مروك. بيبي بارك الله فيك يا لا شحال مازال مازال ساو. صدق لك شحال عنده هذا يا اخو؟ عنده عامين يا عامين كاجا. سامك 600. ساووني 600. شحال داير ساو. شحال داير انا صدقتك. مازال ماك دايرو مازال بعيد. مازال. هاك مازال. مازال بعيد بزاف. مازال. بزاف يقولوا لنا السومه هي نقول لك راهم ساوم حبيبي. ديباس المليون. يفوتها. فك ديباس يعني من 11 واحد. لا هذاك هو من حقه وانا من واش حقه. باب ربي يبارك يا سوينا هذاك ساقع باينه هذه اسمعوا وشوف. لا غادي نسمعوا. ما عرفش على الكتب ما عرفش. او يزفر دوكا. اه او كاتب يزفر. ما غناش في لا صورتي. فقني الله يبارك. 7 يورو. مازال. شحال داير؟ مازال انا قلت لك قول لي. مازال حبيبي. السومه هذيك مازال. والله عندك. هذه زاد 300. الله يوفقك. يا اللي يطلع هذا. حبيبي ربي يجيب لك ان شاء الله. بارك الله فيك يا اخي. عندك عظمه يا اخي حبيبنا 5000 يا اخو. 5000 طلعوني 5000. تبعك هذا هذا طلعوني 5000. هاي هيك والطيور انت؟ لا هي دي طيور كناري. لا كانت بكره. يعني دبع فيها. الله. هذا سوفاج عنده شارون. عنده شهر ونص. شحال دار؟ شحال دار؟ مازال ما ساهموش. شحال داير له؟ رانا نقولوا 700 الله 700 عنده شهر ونص. بيبي بارك الله فيك يا اخوان.
وهذاك موزايك موزايك في مالها. شحال دار موزايك؟ 3 ونص. وهذوك اكاط في مالها اكاط هذه 300 والمرة 400. كيما 300 مع 400 اكاط. اخو كيف مال 300 المال اكاط هذا 400. 400 واجد. كيف مال 300 برضو. موزايك 350 ولا؟ وهذا شحال كوبلا يا خو؟ هذه كوبلا واجدة اخونا 300. 300 او بلا كازا باين كازا دير عمي هذول كانوا يهضروا معايا لابوليس قالوا لي تنزيد شويه خونا بارك الله فيك يا اخو. قال لهم مال هذا؟ ايه مال عمي بيتهم كسار هذا جنان. مش مكسر هو من البرد يدير برد. وبردان شحال دار هذا يا اخو؟ 100 100. يا ابي لا نجيبوا لها. بارك الله فيك وليدي. شحال داروا يا اخو كوبلا هذول سيبارا؟ حبيبي كوبلا سيبارا شحال داروا؟ 800. بقي شحال دار يا خو؟ شحال عنده؟ شحال عنده بقى له؟ عنده شهرين 900. وهادو كاين في مال هذا مال فيزوج. اخونا مال فيزوج هذا ولا كاين في مال؟ هذه في مال. شحال دار في مال؟ 700. وهذا المال في مال 700 وهذا شحال؟ خلوية. هنا الحين ما شاء الله. هذا هذه في مال يا اخو. انت كان الله ينورك بارك الله. هل درت يا اخو في مال؟ 7 ونص. حولك ولا البيع؟ عطاوني 7 ونص. هكذا داير البيع؟ مليون من الاخر. مليون. اللي يديها يدي ان شاء الله. شوف لا كارجا ويديها. تحت هذيك ثم مملك. جاب كوبليا من قبل ولا؟ ها؟ كوبليا من قبل ولا جام؟ لا لا لا. جام. بارك الله فيك يا اخو. الله ينورك صح. هذا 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 فين؟ هذا هكذا داير له؟ هكذا داير له؟ مازال يا اخي مازال ما ايش هيدا يسمى في راسك مازال ما دير يسمى في هذا سومر داير له ديزل 18. شحال عنده؟ عنده عامين؟ عام عنده عام. هاك هنا شفت شدوه هاك هو شد. هذه في مالها؟ شحال دار؟ عطاوني 900 900 والبيع بعيدة؟ ماشي بعيد. تاع العام هذه يا اخي العام عندها 3 سنين عندها 3 سنين. خدمة أظن كاملة. كنت في المال هذه عطاو 900 عطاو 900 أخذ. 900 الله يبارك. وهذا هذا عند تاع العام يا اخو عنده عام. تاع العام راوي يغني. هاك داير له تزويت يا اخو. هذا الصومك صاحبي. هاك داير له تزويت مسومو. ها؟ عاقل حدين المال يكونوا مليان. واش راك في المال هذيك؟ عطاو 9. بيبي بارك الله فيك يا اخو. هاي سلامتك. مثلنا. علاش تصورها ما خينا يا اخي؟ بيان سور.
2 mois. كاين ان موا يسمي. شحال داروا داخله؟ ها؟ شحال داروا له؟ بادر نوار راهو يدير 200,000 والبيض 250. البيض 250 ونوار 200,000 بعدا. قريب ماشي نوار. قريب بالنوار. قريب بزاف. ولا قريب. هذا الفيريش. فيريش مين؟ بارك الله فيك اخينا. شحال دار الواحد يا قصر؟ 6 ونص. 6 ونص. شحال عندك خاف؟ شهر ونص. شهر وشوية. يا عبد مولي عبد والله اني بظهري يا خذ عقدك يا اخي نتايا ماشي قاعد صباح جديك اللي عندنا. صباح الخير. واش راكم؟ حاب الطوموبيل. شحال زواوج هادوما؟ ها؟ وين بعد باك السيدي خلاص. ماشي راهو فيها. هذا وين تلقوها؟ مغلوقة. ما عندكش طوموبيل. عندي طوموبيل وما نهبطلكش. سلي. هبطني. عندك. كلهم دايرين خونا. 6 ونص خونا. انا هبط معاه واصبر. حاصل. هنا وينك رايح؟ لا لا شفت انت هايا. وشو داير وشنو؟ هديه ندي هاني بلاقه راني نشوف قاعد الحاجات ديالك خليها شو هذا شو ايه اسمع وكاين المارشي تقول لي ما كاش. لا دا وين طلعت صح راني في المارشي داوا رايح حليا كاع. خلاص صح. خونا بارك الله فيك يا اخي. داير 6 ونص اخينا 7 ونص. 8 ونص. لا يهضر ياك. لا خويا. جيب لي هدايا هاك بابا. بارك الله فيك.